السلام عليكم. المهم اليوم في هذا الفيديو ديال اليوم غادي نمشيو نشوفوا بعض المساجد ديال طنجة، نشوفوا التاريخ ديالهم ونشوفوا البني ديالهم شنو اللي كيميزهم على المساجد اللي كاينين في مواطن اخرين في المغرب او لا في العالم. المهم كاين بزاف معلومات ان شاء الله نقدروا نعرفوها في هذا الفيديو هذا، خليكم معايا في هذا الفيديو ان شاء الله. المهم اول جامع خصني نمشي لها هي هذيك اللي كتبان بعيده تماك، هي هذيك هي اللي خصني نمشي لها حيت دائما كنشوفها وخصني نمشي لها حيت كيبان لي الشكل ديالها مبدل. المهم نمشيو نشوفوا كيفاش عامله ونعرفوا على الشكل ديالها مبدل. هاد الجمعه يلا. المهم دابا نتوما كيف ما عارفين كاين بزاف ديال الاشكال المعماريه اللي كاينه في العالم، يعني كاين مشرقيه وكاين مغربيه وكاين بزاف ديال كاين العثماني. دابا في المغرب اغلبيه ديال الجوامع اللي تقدر تشوفهم طبعا معمار مغربي، يعني كيكون الصومعه. دابا حنا نركزوا على الصومعه حتى شي اللي كتبان من بعيد. الصومعه كتكون الشكل ديالها مربع، يعني كتكون معروفه وكيكون فيها زليج شي حاجه بحال. المهم دابا الحاجات اللي غادي نحاول نركز عليهم هو انه كاين بعض الجوامع اللي هنا في طنجه اللي ما عندهمش نفس الشكل المعتاد اللي كنعرفوه، فيهم بعض الاشكال اخرى خصنا نعرفوا شنو التاريخ ديالهم وعلاش تعملوا بداك الشكل هذا. المهم باش نوصلوا لديك الجامع خاصك تطلع هاد العقبه القصبه. المهم الصراحه رجع كيعجبني جينا الجوايه. المهم شوف الديوان اللي عاملين هنايا وهاد المحاوق اللي عاملين في الحيوط هكذا، المهم شي حاجه اللي رجعت كتعجبني كنجي هنايا كتحس بالراحه النفسيه. والديور كاملين بيضاو هكذا ببياض بحال هيدا، بياض صفار. الحوامي كاملين بحال هيدا مزوقين بشكل موحد عاملين لهم كيدي واحد المنظر مزيون للمدينه قديم. المهم حنايا ماشيين تنوصلوا للجامع. المهم شحال هادي ما جيت هنايا تساليت في الصباح بكري كتكون الدنيا خاويه كيكون السكت. المهم كتجي زاونه كتحس بالموضع كامل ديالك. المهم احسن حاجه في حال اللي قلت لكم اللي عجبتني انه اكثر هي في نتاحت في مدينه نتاحت عملوا بيبان ديال المحلات كاملين هكذا نفس الاجواء وكذا، داكشي جا مزيان. المهم اخيرا حنا وصلنا لجامع القصبه اللي غادي نبداو في هذا الفيديو هذا. المهم التاريخ ديال البناء ديال هذه الجامع هذه كيرجع لسنه 1674. هاد الجامع هادي اللي كيميزها بحال اللي قلت لكم هي الشكل ديال الصومعه ديال الصوامع هنايا في طنجه كاملين بهم كيكون الشكل ديالو مربع، وهاد الصومعه الشكل ديالها ثماني، يعني شي حاجه اللي ممتازه. المهم كيف ما كنعرفوا بزاف ديال المدن ديال المغرب ومن بيناتهم المدينه ديال طنجه كانت مستعمره من طرف الانجليز وقبل منهم البرتغال، يعني المعالم الاسلاميه في المدينه كانوا قلالين وطبعا كانوا دمروا كل شيء اللي فيها. مهم ملي المولى اسماعيل قدر انه يحاصر المدينه ويحررها، اول حاجه كلف بها القائد العسكري التمسماني هو انه الاعاده ديال الاعمار ديال المدينه. واول حاجه بداو بها هي بناء ديال هذا الجامع ديال القصبه سنه 1674. المهم الجامع في ذاك الوقت ما كانش عنده غير دلاله دينيه، وايضا كان كيكون فيه بزاف ديال الاجتماعات السياسيه باش كيتاخذوا القرارات ديال المدينه او اي حاجه كتتعلق بالشان العام ديال المدينه. مع الحكم ديال الوقت انها دازت مده طويله على البناء ديالها، كانت رشات وقعوا فيها بعض الاضرار ديال البني، ولكن في سنه 2015 كان كمل الترميم ديالها ودابا رجعت غايه في الروعه. المهم غندخلوا نشوفوا شنو كاين داخل. من محاسن الصدف صدق ان الجامع كيفتحوها بكري، وصدق دخلت فيها انا الاولاني وتوضيت نصلي واحد الركعات باش نمشي للجامع اخر. المهم بوحديتي في الجامع يعني نصور على راحتي. المهم هاد الثريا غالبا غادي تكون قديمه وعندها شي تاريخ قديم. احسن حاجه كتعجبني في الجوامع المغرب هي هاد السقف اللي كيكون هكذا فيه داك الفسيفساء وعندك الزاج اللي بالالوان اللي كيخلي الضوء انه يدخل في حاليتك. وواحد الحاجه اخرى حتى الاعمده ديال الجامع من داخل حتى هما عندهم الوجه الثماني في حاليتك. هنايا
غادي نمشيو نشوفو المحراب كيفاش عامل. هي الثريا، وها هو السقوف من فوق كيفاش عامل. يعني سبحان الله، الروعة ديال المعمار المغربي. صراحة كيعجبني بزاف هنا. اي مدينة مشيت لها ضروري خصني ندخل الجوامع ديالها. وسبحان الله عندنا واحد الحاجة في المدينة ديال طنجة، هي ان كل جامع عندها المعمار ديالها متميز، كل شيء ديالها كيكون متميز. المهم هو المحراب. تخيل معايا الاجواء ديال الصلاة ديال التراويح والهيبة اللي كتكون هنايا. طبعا شي حاجة اللي كتكون الروعة. حنايا داخلين حتى المحراب نصورو شنو كاين في السقف ديالو. انا دابا يلا خرج من الجامع. صراحه جامع مزيون، عنده شي حاجات اللي متميزين على الجوامع اخرين. وكان عندي الزهر انني كنت تماك وفتحوا بكري وصورت على راحتي. المهم دابا نمشيو لجامع اخرى باش نصليو فيها الظهر ونصوروها حتى هي ان شاء الله. المهم الجامع الثانيه اللي غادي نمشيو نصوروها هي الجامع الكبير اولا المسجد الاعظم لطنجه. غادي نمشيو نصوروه ونشوفوا التاريخ ديالو حتى هو ونشوفوا شنو اللي كيميزو. المهم الصراحه واعر، هذا موالف كنصلي فيه من داخل فيه شي حاجه باكثر هي واحد الحاجه كتجيني مثيره للاهتمام، حيتاش كتبين على ان شحال هادي وحنا عندنا العلم. هذه هي الجامع الكبيره ديال طنجه اللي تبنت سنه 1820. وفي القضيه ديال الجامع ياخرا اللي وريتكم حتى هي كانت في الفتره ديال الاحتلال البرتغالي ومن بعد الانجليزي كانت كاتدرائيه. هذه كانت كاتدرائيه حيت هي في الاصل كانت جامع، ومن احتلوها رجعوها كاتدرائيه بقات مده طويله. ومنين المغرب استرجع المدينه ديال طنجه وبزاف ديال المدن، هاد الجامع هادي ساعتك رجعوها عاوتاني جامع. كانت في الاول بسيطه عاديه، ولكن ملي جا السلطان من هنايا لطنجه كلفهم باش انهم يوسعوها وترجع هي الجامعه الرئيسيه ديال المدينه، وهي اللي تكون فيها الدروس الرئيسيه وكل شيء. هاد الجامعه هادي كبيره مقارنه بالحجم مع الجامع اخرى، وفيها بزاف ديال الاعمال ديال الحرفيين كتبان لك واضحه فيها. وما ديال الجامعه كبيره باب كبيره ديالها. ودابا غادي ندخلوا من داخل نشوفوها من داخل كيفاش عامله. المهم قبيله قلت لكم باللي اهم الحاجات اللي كتميز الجامعه هذه هي عندها واحد الحاجه ميزه على الجوع فيها. هاد الساعه هذه العربيه، بحال اللي جا واحد الراجل الله يكثر خيره وشرح لي شنو كاين. المهم هذه الساعه اللي على حسب قيله كتدي التوقيت اللي كاين في النهار. دابا بحال دابا يعني فيها 12 ساعتك غادي تبقى ماشيه الوحده الجوج هذيك عندها على حسب التوقيت ديالها في النهار. المهم شي حاجه اللي مزيونه يعني من داك الوقت، يعني شي حاجه اللي قديمه ومضبوطه، يعني كتعطي الوقت مضبوط. وقال لي باللي كتسمى الساعه العربيه اللي كيكون شويه الفرق على الساعه اللي عندنا دابا في يدنا طبعا حيتاش ماشي نفس المعيار، ولكن الهدف ديالها كانت كتعديه على احسن ما يجي. كاينه وحده اخرى، المهم هذه موطا ديال الوضوء كلشي. كاينه وحده اخرى عاملينها هنايا معلقه كتعطي الاوقات ديال الصلاه. دابا هنايا ها هي كتعطي الاوقات الصلاه. دابا هنايا كاين الظهر تماك العصر، يعني دابا هي هادي ملي هادي توصل نيشان مع هذا الخط هذا خص يأذن الظهر وصافي الوقت ديال صلاة الظهر. يعني هاد الشيء هذا قريب ومضبوط. من بين اهم الحاجات اللي كتجيني وكتعجبني بزاف في المغرب وانهم كيعطيو اهميه كبيره لاماكن الوضوء، وحتى هي ماشي كتقل اهميه على الجماليات الخارجيه وجماليه المسجد. فحتى موضع الوضوء كيكون واحد الشكل ديالو هندسي مزيون، حتى هو فيه الزليج مغربي، وفي السقف ديالو كاين النقش على الخشب، يعني واحد الشكل اللي كيعطيك
واحد الراحة نفسية وتينا كتوضا. طبعا الماء كان كيتجدد دايما من خلال هاد الشيء هذا اللي كاين تما. المهم صراحة ما كانش باعشي من انني نشوف هاد الزليج وهاد النقش على الخشب، شي حاجة اللي واعرة. اذا بغيتي توضا هنايا ولا اذا بغيتي توضا في هذيك اللي كاينه على برا تماك ديال الوضو. هنا يلا دابا خرجت من الجامع. والحاجه اللي قبيلتي قلت لكم تنمر الاذان وساعات نقولها لكم، وانه كاين واحد الحاجه هنا في مدينه قديمه ديال طنجه، بزاف ديال المدن كنت شفت حتى في الشاون، وانهم ما كيأذنوش اذان واحد، كيأذنوا جوج ديال الاذانات. الاذان الاولاني ملي يلاه كتدن كيجي يدخل وقت الصلاه باش كيعلمك ان الوقت الصلاه هو دخل، واذان الثاني بان دابا الصلاه غادي نبداو نصلي، يعني قبل اقامه الصلاه كيعملوا اذان ثاني باش الناس السوق وهذاك الشيء كيجيو يصلوا. المهم هذه واحد الحاجه اللي ميزه في مدن قديمه اللي كاينه في بعض المدن. المهم هنايا كنكونوا سالينا الزياره ديالنا لمسجد القصبه والجامع الكبير ديال طنجه اللي هما اقدم المساجد اللي كاينين في طنجه، وحاولت انني نعمل واحد النبذه عليهم تاريخيه على المعمار ديالهم وصورت شويه. المهم نتمنى الفيديو يكون عجبكم. ان شاء الله باقي غادي نصور مواقع اخرين هنا في طنجه اللي غادي تكون عندهم نكهه تاريخيه، مساجد ولا معالم تاريخيه ومتاحف اللي كاينين هنا في طنجه. نتمنى يكون الفيديو عجبكم. اذا عجبكم ما تنساوش تعملوا ابوني كنتو باقي مع بن هاشم، وارتاجيو الفيديو مع الناس اللي كتعرفوا. نتلاقاو في فيديو اللي ماجي ان شاء الله. يلا تحياتي.